تيجي تشوفي معانا؟ اه. وكمان الشيف رهف. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، ازيك؟ اخبارك ايه؟ كيف. كله تمام؟ طمنا عليكي. كله بخير؟ عندي كام سنه؟ 8 سنين. رهف اسم حلو قوي. يا ترى الدلع بتاعه ايه بقى؟ رهوفه يا اما رفريف. ولا فوفه؟ مش يعني ايه رهف؟ انا بس النهارده حابب اعرف الاسامي الجديده، كل اسم حابب يعني اعرف ايه المعنى بتاعه عشان لما ندلع يبقى مدلع كمان على وزن الاسم الحقيقي. ايه الحكايه؟ رهف حاجه زي لطيفه كده، زي حاجه ناعمه، حاجه زي كده، رهيفه كده، حاجه صننه كده. اخبارك ايه في المطبخ؟ كويس. انا اسمي رهف محمد عادل وعندي 8 سنين، جاي اشترك النهارده في البرنامج عشان انا بحب الطبخ والمطبخ. اكتر حاجه انا بعرف اطبخها هي البيتزا، بحب الباستا جدا، هي اكتر حاجه انا باكلها. ما بحبش اكل الكبده خالص عشان هي بتبقى طعمها غريب كده. نفسي اكسب النهارده العاب. النهارده جاي عشان اكسب المركز الاول طبعا. عاوز اقول لصحابي ما تخافوش خالص، ده فن.